يا الله يا الله، ما أجمل الأمطار يا جماعة الخير. المحسود والمعيون والمسحور، هذه فرصة. وقت المطر ننزل تحت المطر وخلي المطر يمس جسد كامل ويدعي، ترى هذا وقت استجابة. وسبحان الله النبي عليه الصلاة والسلام كان لما ينزل المطر يحسر عن ثوبه ويحب المطر، وكان ينزل تحت المطر ويخلي المطر يمس جسده كامل، وكان يقول هذا حديث عهد بربه. فالمحسود والمعيون والمسحور هذا وقت شفاء بإذن الله. أسأل الله أن يشافي كل مريض ويشافي كل معيون وكل محسود وكل مسحور، كل شخص عانى من آلام في جسده وأمراض روحية. فأوصيكم تحت المطر انزلوا تحت المطر وخلوا المطر يمس الجسد اللي يأذيكم، ادعوا الله، فالدعاء تحت المطر مستجاب. فصلى الله يسعدكم. وأخيرا أحبكم في الله، صلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام.